يصير على الرجال. هكا يا جيلاني، ها عاجبك هكا توا؟ معناها نولي نسكن في حانوت، تيسير تولي تسكن في حانوت، حرقت لي الدار. يا بنتي وسع بالك، تو هكا تفل معلقته في مسمار في الحيط. يا بابا هبطوا بيسالش نسامحوه. يا ولدي يحمد ربي ما علقتوش فوق السطح. حبيت نوريك السحر، هبطني هبطني. انت توا اقعد هكاك، انا باش نوريك السحر ونعمل هكا ونرجعك منين جيت. باستيان ركز معايا تو، هي الدار وتحرقت واللي صار صار، تو وليت منعوتة بالصباع، نسكن في حانوت وندق على الناس. سامحوني نحب ندوش، سامحوني نحب نطيب العقبة. لا زايد يلزمني نمشي لسمير تو نشوف حكاية باسبوري. عينك عالطفل هنا بحذاك وخليه معلق. بارا ربي معاك، سبوراك استل الماء، كول وين الماء في الحانوت. بارا بنت الناس ربي يوفقك. بارا اسمعني باستيان، يهانا هو ما يقراش اليوم، نحبه معلق، نحبه يعدي نهاره معلق. باهي خليني نركز الساعة. عنا ورقة الشيخ، المضمون، التصاور موجودين، ناقصة حاجة كاين ال timbre. يا أخي وين ال timbre؟ وليتي توا شنو عندي باش نعمل لك؟ عايز بابا، عايز بابا، هبطني تصحابي يضحكوا عليا، يعذبك هكا. وكاسمع لالا، هي ما تقولش لامك من بعد عاد. هيش يا ولدي وين؟ هيش هبط هيش. تيسير على الرجال. اسمعني يا بابا، ريت تو التكويرة ذيا مثل القاذوث راه على الفلوس، هات 5000 ومن بعد تربح يوليولك زود 5000 كان ربحنا. برا عاش ولدي توا هذاك كاب عمر، انا خليتك تلعب شوية بالون مادام امك بتات شوية بحث السماء. عاش ولدي برا العب. باهي اسمعني، انت توا سدلنا entraîneur باهي ونربحوا الحومه الاخرى. تيسير على الرجال. شبيه ولد الكورة هكا بو؟ سيباستيان ماريا ديشان، famille ديشان لكلك. شبيك انت coupe du monde؟ allez les coqs، allez les coqs. ها هاي امشي امشي العب بو، ربي معاك. هاي يا بنت الاولى، سيب لصاحبك، سيب جوليان تلا وحده راس راس، coup franc arbitre arbitre، امشي امشي طول centrage، اطلع بالراس الاولى، اليه اليه. شفت بابا، شفت ولدك، شفت ولدك. تيسير على الرجال. يا سيدي هذه ال passeport وركحناه، وهاكا قالك في ظرف 24 ساعة ويكون ال passeport حاضر، ونقولوا يا أوروبا هنا جايين، يا أوروبا جايين، هاو جايين، هاو جايين، هيا نمشي لباستيان توا نفرحوا. يمسك بالخير أشد ليا. اوه يا وخيتي، يا اخي انتي لنا والدنيا مقلوبة، يا اخي ما شفتش راجلك وولدك عاملين حالة في الحومة زلالت وعرق. راجلي وولدي تطفل خليته معلق أشد ليا، تي نسكنوا في حانوت، يا ما ولدي وانا زلالت وانا عارك يا شد ليا مثبتة. يا بنت الدنيا مقلوبة، يلعبوا في ماتش كورة. يا وين هذا يا شد ليا انطق؟ هاكم في البطحة بحب المرشي. نهارك اليوم يا باستيان وجيلاني. تيسير على الرجال. هكا يا باستيان، هكا خلتني نلهث، هكا يا باستيان بعد ما فرحانة بال passeport يظهر لي باش نبعثك انت وجيلاني يا باستيان. ابعد ابعد يا جوليان، ناس كل اركض بالمغرب، هاو السلات هاي الثانية نوريك كيفاش حومة فوقانية. ابعد حشد، ابعد راسك، نشتك انت، نشتك اليوم نهار نهاركم ما تعرفونيش انتوما. ليه ليه كيف عينيا تشوف الحقيقة؟ ليه هذه قلت لهم اسكتوا، الراجل جايب زلاط. يا باستيان فاش تعمل؟ ويلتك يا ليلى، ويلتك هرب من المسمار ومشي يعمل في العرك. والزلاط يا باستيان فاش يعمل في ايديك؟ ترى تعارك في الذري وليته. يا بنتي الزلاط باش نرجعوا لماليه مش بتاعي. جيلاني وباستيان ايش فما هو؟ الكسيبه حانوت اليوم نكمل نهدموا فوق روسكم. ايش يا جيلاني باستيان؟ قطع عايش ولدي قطع. بابا فاتت فكت انا من 5000 قطع. تيسير على الرجال.